السلام عليكم. أغلبنا يا صديقي شاف الاحتفال العظيم بتاع افتتاح طريق الكباش يوم 25/11/2021 واللي أبهر العالم كله بجمال مدينة الأقصر والآثار المصرية. بس في قصة كبيرة ورا المكان ده تستاهل إنك تعرفها وهترجعنا بالزمن لحد القدماء المصريين ونشوف إبداعهم وعايتهم. فمعك محمد أنور ذا ايجيبشن جايد في سلسلتنا لفات تحبها، ويلا بينا نبدأ. قصتنا بتبدأ سنة 3500 قبل الميلاد لما مصري كان بيقدس الإله آمون، وطيبة كانت العاصمة الدينية لمصر القديمة. وبيقرر الملك أمنحتب الثالث إنه يبني معبد الأقصر قدام معبد الكرنك، ويربط بينهم بطريق عظيم يزين بتماثيل لتقديس الإله آمون وهو طريق الكباش. ومن بعده اهتم الملوك جدا بالطريق ده بسبب أهميته الدينية بالنسبة لهم، وزودوه بعدد كبير من تماثيل الكباش وأبو الهول. واستمر العمل في الطريق لمدة 1000 سنة كاملة، وانتهى عند آخر أسرة في الحضارة المصرية القديمة، تحديدا الملك نختنبو الأول، اللي أضاف تماثيل كتير جدا للطريق ووصله لشكله النهائي، عشان يبقى الطريق بطول 2700 متر وعرض 700 متر، ومرصوص على جانبي الطريق 1200 تمثال ما بين شكل الكباش وأبو الهول. بيوصل طول التمثال الواحد منهم 2 متر ونص. وكان بيقام على الطريق الاحتفالات الدينية العظيمة، وكان أهمها على الإطلاق والسبب الرئيسي لبناء الطريق هو عيد الأوبت. وعيد الأوبت يا صديقي هو عيد الاحتفال بالحصاد عند المصريين القدماء، وكان من أهم أعيادهم لاعتمادهم على الزراعة، وبيكون في الفترة بين شهر سبتمبر ونوفمبر. الاحتفال بيتم نهريا عن طريق نهر النيل بين معبد الكرنك والأقصر، عن طريق حمل الكهنة مراكب آلهة ثالوث طيبة، وهما الإله آمون وزوجته الإله هموت والابن خنسو، ونقلها من قدس الأقداس بمعبد الكرنك وتحركها في النيل لحد معبد الأقصر ليتم تزاوج الآلهة هناك وتعود الحياة من جديد زي ما كانوا معتقدين. لكن كان في مشكلة بتعطل الاحتفال، وهو جفاف نهر النيل في بعض الفترات واللي بيعطل مرور السفن. فتم بناء طريق الكباش نقل المراكب بين المعبدين بريا عن طريق حمل الكهنة للسفن والسير بين المعبدين في جو مليء بالعروض الاستعراضية والموسيقى والاحتفال. وبيقدم الأضاحي من بقر ووز على باب المعبد بمجرد دخول الإله أمون. والاحتفال بيقعد 11 يوم زي ما حصل في عصر الدولة الحديثة في الأسرة 18، أو ممكن يوصل ل 27 يوم زي ما حصل في الأسرة 20. بس بانتهاء عصر القدماء المصريين ومرور الزمن الطريق أصابه الإهمال واتكسر واتسرق منه الكباش لحد ما اتردم تماما تحت الأرض واتبنى عليه واختفى طريق الكباش. بس القصة مخلصتش، لأن لسه في جداريات وآثار كتير بتحكيلنا عن الاحتفالات والطريق. وسنة 1949 يظهر أول دليل لوجود طريق الكباش على يد الدكتور زكريا غنيم، اللي لقى 8 تماثيل على شكل أبو الهول قريبة من معبد الكرنك. وفي الستينات الدكتور محمد عبد الرازق لقى 64 تمثال كمان نفس الشكل ومرصوصين في نفس الاتجاه. وسنة 2002 يجي الدكتور محمد الصغير يكشف جزء من الطريق بيوصل بين معبد الكرنك ومعبد موت، ورسم لنا الطريق ده كان عامل ازاي ومواصفاته ايه، والاكتشاف ده تم على 30 سنة. ومن هنا ظهر فعلا طريق الكباش، وبدأ الحلم بإرجاع الطريق للي كان عليه وتحويل الأقصر لأكبر متحف مفتوح في العالم. الموضوع كان صعب جدا، من إزالة المباني على الطريق وتعويض أهلها والتنقيب عن الطريق وترميمه هو والتماثيل والمعبدين. واستمر المشروع لمدة 15 سنة عشان يفتتح أخيرا في 25/11/2021 في حفل أسطوري أبهر العالم بجمال الأقصر، وأثبت إن المصريين أصحاب هذه الحضارة ولازم نفتخر بيها ونعرضها بأفضل شكل، زي ما حصل في متحف الحضارة ونقل المومياوات الملكية. ولسه مصر فيها أماكن كتير محتاجة تطلع للنور، من حضارة فرعونية وإسلامية وقبطية وغيرها. ومنتظرين سوا إن شاء الله في 2022 افتتاح المتحف المصري الكبير كأكبر متحف في العالم للآثار، وعرض المجموعة كاملة للملك الذهبي توت عنخ آمون لأول مرة منذ اكتشافها من 100 سنة. ودول ليهم قصص لوحدهم هنتكلم عنها قريب. وبكده يا صديقي خلصت زيارتنا وقصة النهاردة. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب، وتقولنا رأيك تحت في التعليقات والأماكن اللي انت حابب نتكلم عنها في الفيديوهات الجاية، وعرفنا على أصحابك علشان نكبر القناة. وما تنساش إن أحلى ما في المكان قصته. كان معاك محمد أنور ذا ايجيبشن جايد. السلام عليكم.